السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ بخير؟ كنتمنىكم ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. بغيت نشارك معكم هذا النهار ال week-end. اليوم السبت. خرجنا درنا ديت على لعبات. صافي. المهم هنا وريتكم داك ال sabot خديته مؤخرا، صراحة كيسخن الرجلين، من عند ليديا. دابا نشارك معكم شي حاجة خديتها من عندهم مؤخرا. انتم اللي قدمتوا لنا نشكر. داك واش رياض سكوير، يمكن سميتو رياض سكوير في الرباط، حدا يا ربي في حي الرياض. وصافي ديتها لعبات شويه. ما الصراحة كنجيب على هاد البلاصه، ولكن ماشي شي حاجة زعما. كتخلص 80 درهم وعندك الحق في ساعتين، وضروري خاصك تبقى معاهم. ايوا صافي، دزنا كلينا تغدينا. خديت انا داك les pâtes من مولت ماما، وبنتي عزيز عليها السوشي. انا سبحان الله ما كيدوش ليا. صافي درنا خديت لها شي حويجات حتى هي. نشارك معكم في الاخير شنو خديت لها. هنا كانت كترسم. رسم. وصافي درنا الكريبتي، كاين فسله جديدة. خديت كريب و gaufre وصافي، وبارطاجيتها انا وبنتي. ها هو اللوغو ديالهم، ديروه في الانستغرام، راه كيديروا حتى livraison اللي بغاة. صراحة زوين، عجبني ال gaufre ديالهم و les crêpes، surtout ال gaufre رطيطب. المهم زويون، جربوه الا كنتو في سله جديدة، راه غني عن التعريف كريبتي. وهنا بارطاجيتو معاها، قسمنا les crêpes وال gaufre. صافي. وكنت درت عصير ديال البنان، كنت كنتسنى هنا غير بابا يجيب الحليب باش نطحنو. ايوا هنا ما قلتش لكم داك الكبابات اللي خديت لها السبت صدق متقوب. ايوا على الصباح، لحد في الصباح مشينا رجعناه. صافي هو هذا، مشينا vite fait رجعناه ورجعنا بحالنا. نوريكم هنا شنو خديت. بارطاجي معكم هاد المشتريات اللي درت. وخديت هاد الكيسان، الصراحة محمقين، كانوا محمقين من زعما شحال هادي، يلاه كتاب زعما خديتهم. صراحة اللوينات ديالهم فنين، surtout انا عجبني الصفر والزرق، عجبوني بزاف، كيجيو في الحطه زوينين، شهيت تشربي فيهم كويزات. ها هو هذا اللون تا هو الزريرق فن. بالنسبة للثمن خديتهم ب120 درهم، 12 كاس ب120 درهم. صافي. وهذا هو الكبابات اللي خدينا لها من ايسي وكيكي اللي مشينا بدنا الصباح هذا. والله الا كانت واحد الثقبه فيه من الجنب وما رديتش ليها البال حتى لهاد الصباح، يمكن حتى لهاد الصباح هذا عاد ردينا لها البال، حيت ما قيساتوش البارح بالليل. وصافي وسالينا الفطور ومشينا. هذا هو ليديا فاشن اللي خديت من عندهم داك ال sabot. ديروا غير راه كيديروا حتى هما livraison. وها خديت من عندهم هذا البزيطيم ديال لويس فيتون. ومهم ديروا راسكم راه تيقصوا. لا والله الا الصراحة ال qualité زوينة والله العظيم. بالنسبة لهذا الثمن ديالو كنت خديته ب130 درهم، 130. المهم راه عندهم لانستا، سولوهم. الثمن عندهم prix fixe، ما كيبغيش زعما يتصايب والو. فيه البلاصة فين دير les cartes، فيه بزاف د اللوينات، هو من على برا في ال marron، ومن الداخل كاين فيه الحمار، كاين فيه نيت ال marron نيت كيكون كله marron، كاين فيه هذا اللون هذا، وكاين فيه ديك ال rose شوية غالق، وكاين فيه حتى البنفسجي الموف. واللون اللي في الداخل كيكون على برا في ديك الصديف، في ديك اللعيبة فين كتسد، ومن الجناب. المهم الصراحة ديكور زوين عجبني. وبالنسبة لهاد البواطه هذه صراحة زوينة، نخليوها نزوقوا بها حدا المراية ولا. هذا هو البزيطه اللي كان عندي صراحة تكرفست، شفتوه تكرفس، كنت هو زوين صراحة. كنضرب عندي شي عام دابا تقريبا، عام تكون عام. عندك هنا فين كتحط الصرف وصافي، كيجي صغيور، وهذا تيجي فتا، تيجي طوال. وغادي نبدل داك les cartes وداكشي، غنحطهم لي مهمين غنحطهم في هذاك اللي غنبقى نهزو، و les cartes اللي ماشي شي حاجة وهذا نخليهم نيت في هذاك في داك المصطام القديم. وصافي هادشي اللي كاين. يلاه تهلاو في راسكم، بسلامه عليكم. كنتمنى الفيديو يكون عجبكم. المهم هي partage خفيف وصافي. بسلامه.